السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى واجمل اخوات في الدنيا كلها؟ يا رب تكونوا بخير، واهلا بيكم في فيديو جديد ان شاء الله. هنعمل فيه شوكولاتة الدهن او النوتيلا. هنعملها بطعمين مختلفين. يعني هنعملها نوتيلا بالحليب او شوكولاتة بالحليب وشوكولاتة سادة. ان شاء الله تعجبكم جدا لانها اقتصادية وكل مكوناتها في البيت وبطريقة سهلة وبسيطة، اي حد يقدر يعملها ان شاء الله. زي ما انتم شايفين تقدري تعملي منها السندوتشات، وكمان اي حلويات عايزة تزينيها بالشوكولاتة تقدري تعملي الشوكولاتة دي في دقيقتين هتكون جاهزة ان شاء الله. زي ما انتم شايفين القوام واللمعة حاجة كده تحفة. عملنا في فيديو فات كده يعني من كام يوم، عملنا الشوكولاتة البيضة وطلعت تحفة ووهمية جدا، طعم وشكل حاجة كده تحفة. هسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف ان شاء الله. كمان عاوزه اقول لكم انا عاوزه اوصل الفيديو ده لايكات كتير قوي. تمام. وكمان عاوزاكم تتفاعلوا معايا، يعني الوصفه عجباكم حتى لو مش عجباكم الوصفه مفيش مشكله، برضو تتفاعلوا معايا وتقولوا لي ايه اللي مش عاجبكم في اي حاجه انا ممكن يعني انا عملتها. تمام. كمان يعني يا ريت كمان تصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام معايا في الكومنتات. ويلا بينا نبدأ نشوف الوصفة بتاعتنا عبارة عن ايه مكوناتها. هنستخدم شفشق الخلاط وكل حاجة هتبقى على البارد. عندي هنا كوباية من الحليب. تمام. اي مقدار او يعني اي كوباية تستخدميها تفضل هي المعيار بتاعنا في كل المقادير. تمام. كوباية من الحليب العادي جدا بدرجة حرارة الغرفة أو بارد، وكوباية من الشوكولاتة الخام، أقصد الكاكاو الخام المر، بيتجاب من عند العطار أو من السوبر ماركت. تمام. وعندي كوباية من السكر العادي، وبعد كده عندي ذرة الملح ما ننساهاش خالص يا جماعة في أي حلويات، وكمان عندنا كيس فانيليا. تمام. إن شاء الله هسيب لكم كل المكونات والمقادير في صندوق الوصف بالجرام والكوباية. تمام. بعد كده اول حاجة احنا لسه في مكون رابع هنحطه دلوقتي، بس اول حاجة هنضرب الثلاث مكونات دول مع بعض كويس جدا، الحليب والسكر والكاكاو وطبعا ذرة الملح والفانيليا كويس مع بعض. تمام. لغاية ما نحس ان السكر داب. بعد كده هنجيب او زي ما انتم شايفين، طبعا تخلوا بالكم من نوعية الكاكاو اللي احنا بنستخدمه، يكون كاكاو او من مكان يعني موثوق فيه، علشان يدينا كاكاو كويس نقدر نستخدمه، ما يكونش فيه تراب، ما تكونش قشرة، عشان بيديكي طعم مش لذيذ خالص، وممكن ما تقدريش تاكل الشوكولاتة دي لو كان الكاكاو بتاعك مش حلو. تمام. زي ما انتم شايفين اهو، هو بدأت تتقل معايا. الكاكاو اللي احنا بنجيبه من عند العطار بيكون تقيل شوية. تمام. اهم حاجة الكاكاو اسباني، كاكاو خام مر، يكون كويس، نوعيته تكون كويسة. وكمان هنستخدم بقى نص كوباية زي ما انتم شايفين اهو من الزيت، ده المكون الرابع. الزيت يكون فاتح ويكون ملهوش ريحة، يعني مش زيت تموين يا جماعة او كده، علشان تاخدي شوكولاتة طعمها حلو قوي. تمام. هننزل بقى سرسوب زي ما انتم شايفين كده في الفيديو. تمام. ما تحطيش الزيت كله مرة واحدة، احنا وبننزل سرسوب كده بتبدأ الشوكولاتة تتخن معايا، تبقى تخينة كده وتتقل. تمام. زي ما انتم شايفين اهو. اهم حاجة زي ما قلنا السكر بتاعنا يكون فاتح عادي، الحليب بيكون بدرجة حرارة الغرفة او بارد مفيش مشكلة. الزيت بتاعنا يكون ملهوش ريحة ويكون فاتح وجميل علشان تاخدي طعم شوكولاتة حلو قوي. ما تنسيش ذرة الملح، وباكو الفانيليا بيديها طعم جميل قوي قوي. بس كده اول ما تقلت معايا خلاص كده، حتى لو اتبقى من الزيت شوية مش مشكلة، احنا مش محتاجين. تمام. بس كده. وكمان حسب جودة الكاكاو، يعني بيتقل معاكي بسرعة. شايفين انا ما اخدتش ربع كوباية وتقل معايا الخليط. اهم حاجة نبقى جايبينه من مكان كويس جدا وتدقيه بصباعك كده وتحطي على لسانك، لو في تراب ما تجيبوهوش، لو حسيتيه قشرة كده او طعمه مش حلو الكاكاو خلاص برضو ما تجيبوهوش. لازم يكون كاكاو خام وخفيف، بيبقى كده قوامه خفيف على الصباع لما تمسكيه. تمام. او تقولي له انا عاوزة الكاكاو الخام الاسباني. عاوزة اقول لكم من كوباية الكاكاو أنا عملت حوالي نص كيلو أو أكتر من الشوكولاتة. شايفين
ده اهو القوام بتاعها، ولسه كمان هتتقل معايا شوية لما بحطها في التلاجة، وبقدر احتفظ بيها في التلاجة لفترة طويلة جدا. ولو عاوزاها اطول فترة ممكنة، ممكن توصل لسنة، تحطيها في الفريزر، وقبل ما تستخدميها تسيبيها بره التلاجة لمدة نص ساعة هيفك معاكي. لو عاوزاها اخف من كده شوية، هتاخدي شوية على جنب وتحطي عليهم معلقة من الحليب وتضربيهم كويس جدا مع بعض، هتبقى معاكي جناش او شوكولاتة خفيفة كمان عن كده. تقدري تزيني بيها الكيك او اي حلويات انتي حابة تحطي عليها كيك. تمام. دي نوعية الزيت اللي انا بستخدمها يا جماعة، هو بلانك اوكراني، بجد حاجة كده تحفة، طعم حكاية وحاجة نظيفة قوي. تمام. شايفين انتاج اوكراني اهو، وده حاجه كويسه، مش اعلان والله يا جماعه الزيت او كده، بس هو ده الزيت اللي انا بستخدمه، لانه في حد من اخواتي الحلوين سالوني على نوعيه الزيت اللي انا بستخدمها. تعالوا نعمل بقى النوتيلا بالحليب او شوكولاته الحليب. عندي كوبايه من السكر، كوبايه اول حاجه من الحليب، وعندي كوبايه من السكر الا عقله صباع كده. زي ما انتم شايفين السكر سنترفيش عادي، تمام، مش سكر بودرة ولا حاجة. وهنحط كده السكر، وعندي نفس مقدار السكر كاكاو خام. الكاكاو اللي انا استخدمته المرة دي ده مش من عند العطار، جبت كاكاو دريم من السوبر ماركت، وذرة الملح وكمان الفانيليا. تمام. عندي هنا الاول نص كوباية من الحليب البودرة، تمام، نص كوباية من الحليب البودرة، وعندي الفانيليا بتاعتي هاخد باكو كامل حوالي 10 جرام او 12 جرام زي ما تحبي. اهم حاجة ما تزيدش قوي عشان ما يديكيش طعم مر في الحلويات بتاعتنا. تمام. هحطهم بقى، عندي نص كوباية اهو من الزيت، هنحطها على جنب، وهنضرب الخليط زي في الشوكولاتة اللي احنا عملناها السادة من شوية. هنضربهم كويس جدا لغاية ما كل المكونات مع بعضها تتجانس كده والسكر يكون داب. تمام. ننزل برضو الحواف دي، تمام، علشان ايه؟ تتخلط كلها مع بعضها. هشغل الخلاط تاني وهنزل سرسوب كده، شلت الفتحة في غطا الخلاط كده، الشفشق في الغطا من فوق، وبنزل منها الزيت سرسوب. تمام. او لو مش عارفه تنزليه سرسوب كده، ممكن تاخدي بالمعلقه وتحطي كده، بس اهم حاجه تحددي معيار الزيت. يعني ما نجيبش الازازه ونحط منها على طول، لا، لازم في كوبايه تحطي معيار للزيت، مثلا نص كوبايه، او دائما كلهم بيستخدموا، يعني اخواتي كده في اليوتيوب بيستخدموا المعيار الزيت قد معيار الحليب والكاكاو والحاجات دي، لكن انا يعني ايه، قلت خليها تكون قليله، تمام، في الماده الدهنيه، فانا بحط بالنص كوبايه، تمام، لغايه ما تتقل معايا، مش شرط اكمل الكوبايه كلها. تمام. وكل ما زودتي ضرب، كل ما الشوكولاته زي ما انتم شايفين اهي، كل ما اجي اقفل الخلاط اهو بتعمل فقاعه معايا كده، الشوكولاته بتاعتي ايه، تمام وجهزت. تمام. وكل ما زودنا ضرب كل ما الشوكولاته تقلت معانا اكتر، يعني تقدري تتحكمي في القوام بتاعها من الزيت او الضرب. شايفين اهو، بجد شوكولاتة تحفة وطعمها رائع جدا. يعني أنا برضو من استخدامي لكل أنواع الكاكاو، لو جبتي كاكاو دريم أو كاكاو من السوبر ماركت بتاع شركات، يعني هيكون أفضل بصراحة في الطعم. شايفين لما سبتها شوية كده أهو من بره التلاجة، جمدت معايا قوي، زي ما انتم شايفين بتديكي قوام لذيذ ورائع جدا جدا زي ما انتم شايفين، والزيت طبعا بيديها اللمعة الجميلة. تمام اهو. وهتحطيها في برطمان او علبة محكمة القفل او الغلق، وتحطيها في التلاجة بتاعتك عادي جدا، تاخدي منها السندوتشات، وكمان تزيني الحلويات زي ما انتم شايفين اهو. كنت عاملة برضو معاها صوص الشوكولاتة البيض اهو، وهسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف ان شاء الله.
بجد حاجة تحفة. يلا وصلوا الفيديو ده اللي لايكات كتير بقى. لو لسه معايا في الفيديو لغاية دلوقتي او لسه بتشوفوا قناتي لأول مرة، اهلا وسهلا بيكم. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس علشان اول ما انزل اي وصفة يوصلك مني اشعار اني نزلت وصفة جديدة. ان شاء الله وصفاتي تعجبكم واهلا وسهلا بيكم. وانا مبسوطة قوي قوي بتفاعلكم معايا، ويا ريت تتفاعلوا معايا في الفيديو ده حتى يعني صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويلا كده يا رب تكون وصفتنا عجبتكم النهاردة، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.